البنات, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيتكم avec une nouvelle vidéo comme vous voyez sur le titre. Mais avant de parler de la vidéo, ولا le contenu تاع la vidéo, pardon, حبيت نوريلكم ce que j'ai reçu de la part de Octoly. Il y a environ 3, non pas 3 jours, environ une semaine. Alors, c'est un petit parfum. Alors, شحال le millilitre, c'est 20 millilitres. C'est le parfum Amor Amor de la part de la marque Cacharel. Donc, ce produit m'a été offert, bien sûr, de la marque Cacharel. Je n'ai pas été payée pour le tester ولا باش نهضر عليه، يعني ما خلصوني باش نهضر عليه، ما خلصوني باش نتستيه. Et ce qui est bien aussi avec le site Octoly et avec Cacharel aussi, c'est que je garde ma liberté de parole. يعني, si j'aime pas ce parfum, j'ai le droit que je l'aime pas. Donc, ce parfum, il est vraiment juste top pour celles qui voyagent trop. يعني, c'est un petit format, c'est un format de voyage. Pas besoin de تقلوا sac comme avec un grand parfum. Donc, vous avez juste هاد le flacon. Bon, ce parfum, moi, je le connais. Je le connais avant que je le reçois. Je l'avais déjà. Ils sont très très bon. Alors, pour l'odeur, Je sais pas comment décrire, ça ressemble à quoi. يعني ما نقدرش نقول لكم يشبه لواش, mais ça sent très très bon. Vous faites juste un, vous vaporisez, pardon, une fois ولا زوج, après c'est bon, ça reste toute la journée. Donc si vous le trouvez, pourquoi pas. Pour le prix, je pense qu'il est à 29 euros ولا 28 euros, ce qui est un petit peu cher. Pour un mini format, mais Ça vaut le coup parce que vous faites juste vous vaporisez une seule fois, ça tient toute la journée. Donc هذا يقدر يشد لكم plusieurs, voyons un mois ولا 2 mois, jusqu'à 2 mois, voilà. Donc une fois vous utilisez par On arrête de parfum pour la première fois, il reste 24 mois, après il périme. Donc je tiens à remercier le site Octoly ainsi que la marque Cacharel pour ce magnifique parfum. Voilà. Donc on va commencer maintenant la vidéo تاعنا اللي هي بعض المعلومات اللي يقدروا يساعدوكم، يعني les futures mamans اللي راح يولدوا prochainement. Bon, ما عنديش trop d'expérience. يعني c'est mon premier bébé, mais قلت يعني وعلاش لا لا، vu que يلحقوني بزاف les messages تاع واش تستعملي لوليدك comme couche، حاشاكم، واش تستعملي له comme un gel lavant، كيفاش تسخني له حليبو، واش لازم نشري les premiers temps, tout ça. ان شاء الله هاد la vidéo تقدر تجاوبكم un petit peu. Alors pour commencer, عندي هاد la petite pochette تاع Philips Avent. Donc انا pour mon bébé خديت كلش تاع Philips Avent. Voilà, donc elle se représente comme ceci. Voilà, donc عندكم فيها هنا مشطة، وهنا عندكم un thermomètre، عندكم مقص تاع تفارتين، وهنا عندكم هادي تاع كي le bébé يبداوه les dents، دخلوهم هكذا في صباعكم، وفيها هامليك فيها شعيرات هنا هكا، je sais pas الا يبانوا لكم، voilà، وتحكوا له comme ceci. Voilà, donc هادي elle m'a trop aidée، انا عاونتني بزاف à l'âge de 4 mois, 5 mois، كي ادم بدا فمو، بدات la gencive تاعو تحمر et tout, ça m'a trop aidée. فيها quelques limes اللي انا franchement ما استعملتهمش. Bébé تليميلو تفارتي، c'est un petit peu c'est dangereux, mais bon. فيها un petit coupe-ongles comme ça، فيها هاد la brosse pour les cheveux. Voilà, les poils تاعها sont très doux. Voilà, انا نستعملها généralement غير هي. وعندكم هذا le mouche bébé. Donc كيفاش تستعملوه؟ دخلوه في la narine حاشاكم تاع le bébé، mais قبل ما تدخلوه لازم تكونوا عبصتوه هكذا، يعني فرغتوا الهواء. كي تدخلوها في le nez، تنحو يدكم باش الهواء يتعمر وتخرج لكم حاشاكم كاع واش كاين لداخل. Mais تحبوا تعاونوا ب le sérum, ça sera mieux، يعني ديروا un petit peu de sérum salé في les narines تاع le bébé تاعكم، ومن بعد vous aspirez بهذاك le mouche bébé. Voilà, donc هذه لقيتوها غير شروها parce que elle contient tout et c'est de la marque. يعني نعقمهم، نستيريلي، ماشي نستيريليزيهم، يعني نمسحهم شويه ب l'alcool et tout، ما تصددوا، ما صرا لهم rien du tout. Voilà. Alors, pour la protection ولا la douche ولا le bain تاع le bébé, عندي هاد la gamme تاع Nivea comme vous voyez. Alors, en premier, هذا c'est le gel lavant. علاش شريتو هذا؟ Parce que c'est un grand format. En même temps, ça sent bon و la peau تاع le bébé تقعد très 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 douce. وهذا يشد 12 mois، يعني يشد عام. Donc c'est très bien. Au lieu de كل خطرة تشرو un produit يعني صغير ولا، je préfère نشري هذا une fois pour toutes, voilà. Bon, ماهوش حيشد لكم عام, c'est sûr, mais bon, quand même كبير. Combien de millilitres فيه؟ فيه 750، فيه 750 millilitres. Donc هاد la gamme انا je suis très contente. ادم عنده bientôt عام، الشهر الجاي يدير un an، ويعني استعملتها dès le premier jour اللي زاد فيه. Je suis très contente، ما صرالو احمرار في la peau تاعو، ما صرالو والو، الحمد لله. Le deuxième produit هذا c'est l'eau douce nettoyante. هذا ماء معطر nettoyer به، يعني les jours وين يكون il fait très froid كيما حنا هنايا en France، ما تقدريش ديري له la douche تاعو tous les soirs، parce que هنا في فرنسا في l'hôpital يقول لكم لازم la douche كل يوم في الليل باش زعما le bébé يرقد bien, sachant que c'est vrai. نهار ندير ادم la douche تاعو في الليل، كيما نقولوا طيح دوده، ما يعينيش كامل في الليل، mais مع البرد وهاد les derniers temps, la neige et tout, c'est impossible ندوش له كل يوم. Donc نستعمل هاد l'eau nettoyante مع un coton disque comme ça. Alors ناخذ un coton هذا ونبللو بهاد la matière يعني كيما يقولوا نطرف له، حاشاكم، هنا تحت الابط تاعو، هنايا تحت الرقبه ديالو، derrière les oreilles, ainsi de suite, voilà. Et عندي aussi هاد la crème protectrice pour le change، يعني تاع تهريه، حاشاكم. Elle est juste top هاد la crème. هذا déjà c'est le troisième, on va dire le quatrième flacon, les tube, pardon، اللي راني نستعمل فيه. جايه شويه la texture تاعها ثقيله، mais ça me dérange pas, elle s'applique très bien. ويعني les rougeurs، هذوك الاحمرارات اللي يكون في la peau يروح، franchement يروح au bout de 3 4 applications، صيبو بليك راحت هذاك الاحمرار. Donc نعاودو نوليو لهاد les cotons. Alors هنا في فرنسا قال انا قبل ما نروح عند داك ال médecin et tout، كنت ما نكذبش عليكم، باش le change لوليدي كنت ندير له les lingettes، حاشاكم، نمسح له ب les lingettes. Alors un jour كان عندي rendez-vous عند la PMI باش يديروا الميزان تاعو, ainsi de suite. ومن بعد j'étais obligée نبدل له la couche، حاشاكم، تما. Après شافتني هذيك ال médecin اللي تما، قالت لي: "Madame, vous utilisez les lingettes et c'est pas bon, le bébé عنده juste 10 ايام, c'est pas bon et tout." Donc هنا en France ينصحوكم تستعملي un coton هكذا والماء، pas plus, surtout كي يكون bébé. ومن بعد فوق 3 4 mois, ça va، تقدروا تعاودوا تولوا les lingettes, mais كي يكون bébé, de préférence يعني تنظفوا له. Donc الا كانت la salle de bain تاعكم قريبه على la chambre ديالو و il fait pas trop froid, donc il vaut mieux تدوه direct la salle de bain وتغسلوا له، طرفوا له. Sinon كيما انا la salle de bain شويه بعيده على la chambre تاعو، il fait très froid، ماشي بعيده mais il fait très froid, donc ما نقدرش نرفدو هكذاك عريان، حاشاكم، ونديه، donc يضربوا الريح، نستعمل les cotons. Mais دوكا comme كبر، ما نكذبش عليكم، j'utilise les lingettes, voilà. Donc كاين اللي سقساوني واش تمدي لوليدك دواء وشنو هما les produits نشروه، pardon، شنو هما الدواوات نشريهم كي يكون bébé et tout. هذا السؤال يعني من المستحب تطرحوه في l'hôpital لل médecin اللي تولدكم ولا ال médecin اللي تبعكم ولا pour un pédiatre. نقدر انا نقول لكم واش استعملت ولا واش عطاوني، peut-être بالك راي تاع هنا في فرنسا يهمكم et tout, y a pas de souci, mais يعني ماشي واش راح نقول لكم انا ديروه، faites attention. Donc déjà le bébé كي يكون bébé ممنوع منعا باتا تمدولو حتى دواء. يصرا واش يصرا، تدوه les urgences ولا تدوه عند le médecin traitant تاعو، ما تمدولو والو à part الا كانت عنده الحمى فوق 38 درجه. تقيسوا الحمى تاعو، ولا شفتوها فوق 38، la seule chose اللي تقدروا تعطوها له قبل ما تدوه l'hôpital, parce que كي تلحقوا l'hôpital يقول لكم est-ce que مديتوا له Doliprane؟ Donc لازم تمدوا له، حنا هنا فرنسا يمدوا لنا هذا Doliprane en sirop, voilà. يقول لك la première question: est-ce que مديتوا له Doliprane؟ Donc même الا كنتي ما مديتيلوش، فهاديك الدقيقه قبل ما تخرجيه مديلو ومن بعد روحي l'hôpital. Donc عنده هدايا تاع les mesures هذا. Donc le Doliprane ماشي تحكمي هكا كميه برك وتعطيها le bébé, non. هنا عندكم الميزان، عندكم 10 كيلو، 8، 6، 7, ainsi de suite. Alors على حسب le poids تاع ال bébé، donc لازم تكوني على بالك ال bébé تاعك شحال راه يوزن. Donc تفتحيه هكذا، ديريه داخل la bouteille تاع ال sirop تاعك وديريه على حساب الميزان تاع le bébé تاعك. حاجة واحدة اخرى، ما نمدوش دواوات ال bébé يصرا واش يصرا، même حاشا كي تبوشا نيفو ولا يحكم un petit rhume ولا واش تقدروا ديروا، c'est le bain، pardon، ماشي le bain، le mouche bébé، تحكموا تموشيو le bébé ولا ديروا له le sérum salé، pas plus de ça. Pour اللي سقساتني على les gaz، حاشاكم، واش مديتي le bébé كي يكون bébé il souffre des gaz et tout. Alors كنت chaque soir قبل ما يرقد غير نعطي له le dernier biberon تاعو ولا le lait maternel، ندير له un massage تاع l'huile d'olive، يعني ماساج تاع زيت الزيتون. Donc انا j'ai ma belle-famille qui sont kabyles، ça veut dire c'est normal. En plus حنا في la famille تاعنا كبرنا هكذا، ماما دارت لي ليا لخويا خالتي، ainsi de suite. Donc نحكم l'huile d'olive نديرها dans une boîte، ولازم تكون دافيه، تكون يعني نفس درجه حرارة الغرفة اللي تكونوا فيها، ماشي باردة c'est sûr. و vous massez le bébé من راسو حتى لرجليه. Donc ديروا له في الملغيغه تاعو ومن بعد ديروا له في يديه، في رجليه، partout. Et كي تلحقوا au niveau du ventre، vous faites un massage هكذا avec des mouvements circulaires، يعني بطرق دائريه هكذا في le ventre ديالو. وكي ديروا له في رجليه، احكموا رجليه وديروا له هكذا، يعني طلعوا رجليه وتحبطوهم، طلعوهم وتحبطوهم. هذه ça aide باش les gaz اللي يكونوا في ال ventre حاشاكم يديجاجيهم وما يوجعوش بزاف. Sinon ماما كي جات من الجزائر جابت لي هاد la tisane، تتباع في la pharmacie، normalement كامل تعرفوها، الرقم تاعها 23 واسمها Herbaz، Herbaz، voilà، مكتوبة bébé، spécial bébé، c'est normal. مكتوبة اضطرابات في النوم ولا اضطراب هضمي. هذه هي، يعني في الليل ما يقدرش يرقد parce que عنده les gaz حاشاكم، c'est ça. فيها النعناع، فيها لويزا، فيها لارنج وفيها زريعه البسباس. Alors que نعرفوا زريعه البسباس c'est très efficace les gaz حاشاكم، quoi que ce soit الكبار ولا الصغار، voilà. اللي سقساتني la marque تاع les biberons اللي استعملتها. Alors انا les premiers temps ال bébé تاعي عطيت له le lait maternel، mais ça n'a pas trop duré، يعني هكا من عند ربي حبس الحليب، 3 mois حبس الحليب من عند ربي، mais فيها بركه، يعني خدات 3 mois خير ما ياخذش كامل. قلت لكم شريت la série تاع Avent. عندكم هذا le petit، كي يكون bébé jusqu'à 4 5 mois تستعملوا غير هذا الصغير، parce que ال bébé يشرب غير 30 ولا 60 ولا 90 maximum. ومن بعد باش تستحقوا هذا الكبير كي يبدا يشرب 120 ومن بعد 150 180، ومن بعد كي يكبر vraiment يولوا عنده عام، عام ونص، تلحقوا حتى 180، يعني 210، 210، تستعملوا هذا الكبير. Donc عندكم le petit، عندكم pardon le moyen et en dernier عندكم le grand. Pour les tétines aussi شريت له Avent. Les premiers temps ما كانش يحب يشد la tétine، mais après ولا يشدها. Mais bon، الا قدرتو ما تمدوها لهمش c'est mieux، يعني parce que الا فات والفها. انا دوكا j'ai un petit problème مع ادم في الليل كي يكون راقد، في النهار ما يشدهاش كامل، mais في الليل قبل ما يرقد يحوس عليها ويكون راقد بنعاس، الا طاحت له في الليل يفطن ويبدا يبكي. نروح la chambre تاعو عاود يديروا la tétine، نبقى رايحة مولي الحمامة روحي ولي. Donc الا قدرتو تستغناو عليها غير استغناو عليها. Sinon الحليب تاعو كيفاش نستعملو، كيفاش نسخنو، كيفاش ندير thermos. Alors les premiers temps كي كنت يعني مزيده جديدة وعيانه وما نقدرش tout le temps نخرج la cuisine et tout، donc كنت ندير الماء في thermos كيما كنا نديرو بكري، وتشد لي ديك السخانه، تشد لي كاع الليل. Mais ومن بعد كي ça va الحمد لله بريت وليت نقدر يعني نوض et tout، نستعمل هذا le chauffe-biberon. هذا chauffe-biberon، donc ديروا هنا الكمية تاع الماء، تصيبوا الكمية اللي لازم ديروها تصيبوها في الكتاب تاع اللي تشرو هذا، وهذا اللي تميزيرو به الماء، يعني تعمروا عندكم هنا ارقام ويقول لكم حتى وين تحبسي. ديري الماء هنايا ومن بعد on branche، يعني نبرونشيو هدايا في l'électricité، voilà، نبرونشيوها وتشوفوا الماء بدا يغلي. نتوما تكونوا حطيتوا ال biberon تاعكم، ديروا الماء والحليب وتحطوه يبدا يغلي، يسخن شوية ماشي trop، يعني من بعد تحلوا هكذا تفرغوه هنايا، يعني باش تستيو درجه الحراره، ماشي هنا وماشي في فمكم، هنايا باش تشوفوا est-ce que سخون ولا بارد بزاف ولا سخون بزاف ولا لا لا. Donc هاد la marque تاع le chauffe-biberon، انا هذا شرته لي ma belle-sœur لوستي، si tu passes par là je te fais un petit coucou. Alors la marque هذا Vertbaudet هاوليك، mais je sais pas الا كاين في الجزائر ولا لا لا، mais على بالي بلي كاين Avent، Philips، كاين plein de marques، كاين Chicco. Il y en a plusieurs. والحاجة اللي مليحة فيه هدايا c'est que il fait في الدار il fait la voiture. Donc كي تكوني في الدار تبرونشيه في l'électricité، كي تكوني في la voiture عندك هنا un câble، وهنا au lieu ديري تشوف بلي تشوفي هنا في الدار، alors تبدلي القفله هذه، voilà وين مرسومه هنا la voiture، vous branchez وديروه في l'allume-cigarette تاع السياره، voilà. Ou pour le stérilisateur، يعني معقم تاع les biberons. Alors ماشي شرط تشريوه، اللي مقدورها وكما يقولوا تجيبها يسمح لها باش تشريه يعاون بزاف. اللي ما تقدرش تشريه كيما انا، كي رحت للجزائر كي زاد ادم هبط باش درت سابع لتما، c'est normal مانيش حنرفدو معايا parce que كبير بزاف. Donc نحكم قدره ولا une casserole نحط فيها les biberons، نغسلهم قبل بالايزيس، يعني بالرغوه والماء والمسخون، ومن بعد ندير ديك القدرة ولا la casserole تاعي نفرغ فيها ال vinaigre، يعني الخل، ومن بعد نديتاشي هادوما كامل، ديتاشيهم بالوحدة هكذا ونحي حتى هديه، تقلبوها لتحت، voilà، وترميوهم في la casserole تاعكم كاع les biberons وتخلوهم، يعني قبل ما يبدا يغلي الماء، غير يغلي الماء هذيك الغليه الاولى الثانية طفيو، تخليو même pas 3 minutes، même pas maximum يعني 3 minutes، وتنحيوهم، les biberons تاعكم راهم معقمين، voilà. Sinon اللي عندها امكانيات وتقدر تشريه، انا هذا هو le chauffe-biberon اللي pardon، le stérilisateur اللي شريتو، toujours la marque Avent Philips، voilà. هذا كومونديتو من le site Amazon، voilà. Donc عندكم هنا étage الاول، par exemple انا هنا راني دايرة فيه les tétines تاعو، المغارف تاعو اللي ياكل بيهم، وهنايا تقدروا تحطوا هادوما les couvercles هكذا et vous fermez. Sinon عندكم هنا la deuxième partie هذه اللي كبيرة bien sûr تحطوا فيها les biberons. انا راني دايرة فيها même les boîtes تاعو اللي ياكل فيهم مع الغلاقات تاع مع les couvercles تاعو، يعني نعقمهم قبل ما نعطيلو ياكل. وهنايا عندكم هاد la partie فيها هنا هاد ال branchement، c'est normal. وهنايا تحطوا الماء حتى يتعمر هاد l'épaisseur هادي، يعني السمك هذا، ومن بعد تحطوا le premier، pardon، نزيدو نحطوا le deuxième، نبرونشيو et on allume، نشعلو. كي تشعلوه هنا يشعل قفله orange، ومن بعد هو عنده وقت تاعو spécial، ماشي نتوما ديبرونشيوه، non، وحدها تطفى القفله ال orange. كي تطفى خلوه environ 10 minutes ولا حتى 15 minutes باش تنحوهم، parce que يكونوا سخونين ويغلو يشلفطوا يحرقوكم، voilà. Donc عندي aussi هذا اللي بنا ولادها ولا بنتها ولا je sais pas بداو يسننوا. Donc هذا نعرفوا هذوك اللي يستعملوهم normal، ils sont en plastique، Sophie la girafe، ainsi de suite، mais هذا انا عاوني بزاف parce que شوفوا فيه un liquide لداخل وتحطوه في الفريجيدير، تحطوه في الفريجيدير، كي يبرد تحطوه le bébé يحطوه. Alors هذيك البرودة كيما يقولوا دير l'anesthésie يعني للحم تاعو، c'est juste top. Sinon عندي هذه اللي شراتها لي ماما كي ادم بدا يدير 4 mois. هنا في فرنسا يقول لك 4 mois ال bébé بدا تعطي له الماكلة الخضر مرحيه، ما تعطيلوش اللحم، اللحم c'est à partir 7 mois. Donc كان يكون bébé صغير مازال ما يعرفش، يعني 4 mois مازال ما يعرفش كيفاش ياكل بالملعقه et tout المغرفه، voilà. Donc هذيك la soupe ديالو نعمرها هنايا لداخل et je ferme comme ça. Après نحي، pardon، نحي هاد ال bouchon وانتم تعبزوا هكذا على ديك la soupe تحبط من هنايا وتعطيولو. Donc هادي تعاونوا ملعقة elle est bien، خير ما تبداولو direct ب une cuillère، mais كل وحده يعني le bébé تاعها كيفاش il s'adapte. Alors c'était ça la vidéo d'aujourd'hui. ان شاء الله نكون ما نسيت حتى حاجه، ولا نسيت معليش بعثوا لي خليو لي les commentaires لتحت ونجاوبكم. J'espère que la vidéo ما تكونش كانت طويله، même si الا طويلة مفيدة malgré tout. ما بقى لي غير يعطيكم الصحة على المشاهدة تاعكم مع الوفاء تاعكم. Je vous fais de gros bisous et on se retrouve très bientôt. سلام.